ازيكم؟ انا ايليا امير وده الانبوكسنج بتاع سامسونج جالاكسي جراند برايم بلس. ازيكم؟ معكم ايليا امير. النهارده هنعمل انبوكسنج لتليفون جديد من سامسونج جالاكسي جراند برايم بلس. العلبه بتيجي بالشكل المعتاد اللي احنا كلنا عارفينه من سامسونج، ومن ورا بتيجي اهم المواصفات. اول حاجه انه بيدعم شبكتها 4G LTE. تاني حاجه بيدعم بروسيسور رباعي النواة 1.4، وفيه شاشة 5 بوصة بدقة كواد HD. بيحمل زجاجة LCD TFT، وكاميرا خلفية 8 ميجا بكسل، وكاميرا أمامية 5 ميجا بكسل، ومساحة داخلية 8 جيجا بايت. وبيجي بخاصية سامسونج نوكس اللي هشرحها إن شاء الله في المراجعة الكاملة. نفتح التليفون مع بعض. أول حاجة نلاقي التليفون تعالى جنب دلوقتي، بعدين بنلاقي الضمان كده، كان IMI، بعدين كتاب اللي محدش بيقراه، بعد كده البطارية، USB، سماعة الهاند فري احنا عارفينها كلها من سامسونج، واخيرا الشحن اللي بيدعم خاصية الشحن السريع. نرجع التليفون بيجي بإطار معدني كامل. من اليمين بنلاقي زرار التشغيل، ومن الشمال بنلاقي زرارين للتحكم بالصوت، ومن فوق مدخل السماعات، ومن تحت مدخل الشاحن والمايك. نفتح التليفون مع بعض. زي ما قلنا كاميرا 8 ميجا بكسل مع فلاش، كاميرا أمامية 5 ميجا بكسل برضه مع فلاش. نفتح التليفون مع بعض. الظهر بتاعه بلاستيك قابل للإزالة، مش زي التليفونات الجديدة، البطارية برضه قابلة للإزالة. الموبايل بيجي بأندرويد مارشميلو 6.0. بيجي زي ما قلنا بشاشة LCD TFT، وكمان بيجي بشبكتها 4G، وزن 160 جرام، ومعالج ميديا تك رباعي النواة 1.4، زائد معالج رسومي مالي T 720، وبطارية 2600 ملي أمبير، ورامات 1.5، وكاميرا خلفية 8 مع فلاش، وكاميرا أمامية 5 مع فلاش برضو. وسعر التليفون $160 أمريكي، و1900 جنيه مصري، وفي منه ألوان ذهبي وأسود. متنسوش تعملوا سابسكرايب عشان يوصلكم كل جديد من القناة، وشكرا. معكم إليه.